السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في الفيديو اللي فات شفنا الحالة الأولى ملي كيكون ال prix de reprise كيساوي ال prix de consignation ديال l'emballage، وفي هذا الفيديو غادي نشوفوا الحالة الثانية ملي ال client كيرجع l'emballage ولكن ال prix كيكون inférieur مقارنة مع الثمن اللي بعنا به المرة الأولى. وكاين واحد المجموعة ديال الأسباب اللي ذكرتهم في الفيديو اللي فات. نبداو على بركة الله، واللي ما فهمش شي حاجة يخليها لي في commentaire. ناخدو exemple باش فهمو اكثر. Le 25 janvier, le client Driss retourne 14 caisses consignées le 6 janvier. Le même jour, l'entreprise Saoufir décide de reprendre les caisses au prix de 15 dirhams l'une et lui adresse la facture avoir numéro AV 79 suivant. Le 6 janvier, ال client رجع لينا 14 صندوق. وبالنسبة l'entreprise Saoufir نهار 25 جانفي قررت بأنها تصايب لواحد la facture avoir بالعدد ديال les caisses اللي رجع لينا. وفي la facture doit، déjà l'entreprise Saoufir باش صايبات la facture doit دارت la comptabilisation ديال l'emballage consigné 100 caisses fois 20 درهم، يعني déjà صيفطات هادوك الصنادق لل client دريس، صيفطاتهم له ب20 درهم، يعني déjà هو خلص 20 درهم. ولكن شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو بلي ال fournisseur توفيق بلاص ما يرجع لل client l'emballage ب20 درهم، رجعولو بال prix de reprise اللي هو 15 درهم، بواحد القيمة قل من القيمة بشحال دارو في la facture doit. Donc نشرح لكم la facture avoir. La facture avoir اللي دارت هنا، هنا كنديرو ال fournisseur، هنا avoir دريس، هنا la date 25/1، وهنايا la facture numéro. في اول حاجه شنو كنديرو؟ كنديرو retour de caisses consignées وكنحسبو ال prix de consignation اللي هي 14 caisses fois 20 درهم، يعني ال montant اللي déjà درنا la facture عليه في la facture doit. Donc بشحال حسبنا على ال client النهار الاول l'emballage؟ حسبنا عليه ب20 درهم اللي هو 280 درهم. دابا حنا normalement شحال خصنا نرجعو لل client؟ خاصنا نرجعو له 280 درهم، ولكن لاسباب اللي ما عرفناهاش، donc يا اما ال montant ديال، يا اما دوك الصنادق يقدر يكونوا تهرسوا، او لا القيمه ديالهم نقصات، او لا ولا ولا، يعني كاين بزاف ديال الاسباب اللي يقدروا يكونوا خلى باللي توفيق يحسب هادوك الصنادق ب15 درهم. Donc كنجيو لهنايا كنحسبوا la différence sur reprise اللي هو الثمن بشحال بعناهم المره الاولى ناقص الثمن يعني اللي نعطيوه دابا اللي هو 15 درهم fois 14 caisses اللي كتعطينا 70 درهم. هاد 70 درهم كنحسبو عليها ال TVA 20%، 70 fois 20% كتعطينا 14. موراها كنحسبو ال net à déduire، هو الفلوس اللي غادي نرجعو لل client. Donc 280 ناقص 70 ناقص 14 كتعطينا 196. نبداو بال fournisseur توفيق. بالنسبة لل fournisseur توفيق، المهم كمعلومة اللي غنعطيها لكم، une fois كيكون عندنا ال prix de consignation supérieur prix de reprise او le prix de reprise inférieur prix de consignation، دائما نفس ال journal بالنسبة لل client وال fournisseur راه ما كيتبدلوش. بالنسبة لل fournisseur كنديروا له هذا ال journal، بالنسبة لل client راه غادي نشوفوا les écritures comptables ديالو، ولكن راه دائما ما كيتبدلوش، يعني دائما كيكونوا هاد les informations، يعني ما كيتبدلوش. شنو اللي كيتبدل؟ كيتبدل غير ال montant، يعني تقدر تحط هذه كما هي. Une fois كيكون prix de reprise inférieur prix de consignation كتحطو هاد ال journal هادي وكيتبدلوا على les montants على حساب la facture. OK، بالنسبه la date ديال la facture هو 25 1، ها هي جبناها 25 جونفي. هنا في débit كنديرو client dettes pour emballage et matériel consigné، كنحطو فيه ال prix de consignation اللي هو 280، ال prix de consignation اللي حسبنا، d'accord. هنا كنديرو client 196، كنحطو له net à déduire. هنا كندير واحد ال boni sur reprise d'emballage consigné. بالنسبه للتوفيق راه عنده واحد ال boni، راه عنده واحد بحال واحد الربح. علاش؟ حيت déjà حسب على ال client 20 درهم في هذيك l'emballage وتخلص فيها، ولكن منين جاي يرجع له، رجع له غير 15 درهم بلاصة 20 درهم، رجع له غير 15 درهم. يعني هو راه عنده هاد 70 درهم راه عبارة عن boni، ماشي. يعني عبارة عن ربح ماشي خساره. المهم هنا كنديرو boni sur reprise d'emballage consigné. هنا كنديرو état TVA facturé. علاش état TVA facturé ماشي récupérable؟ حيت عندنا هاد boni sur reprise d'emballage consigné جات في ال classe 7، عليها كنديرو état TVA facturé. بالنسبة ل classe 7 كنديرو état TVA facturé، classe 6 كنديرو له état TVA récupérable sur charges، و classe 2 كنديرو état TVA récupérable sur immobilisation. هنا boni 70، ها هي la différence sur reprise. هنايا état TVA هي TVA اللي déjà حسبناها. هادي بالنسبه لل fournisseur، شنو كنديرو له في les écritures comptables ديالو. وهنا كنديرو libellé، كنديرو facture avoir numéro 79. المهم هادي دائما ما كتبدلش. شنو اللي كيتبدل فيها؟ هو هاد ال montant، libellé و la date، اما هادشي هذا كامل كيبقى كما هو يا. وبالنسبة لل client، دائما كتكون ال journal ديال ال client بحال هكا، شي دريس. هنايا la date ديال l'opération 25 janvier، fournisseur malus sur emballage rendu، état TVA récupérable sur charges، fournisseur. المهم هنايا malus جات في ال classe 6، donc غادي نديرو لها état TVA récupérable sur charges. وهنا كنديرو fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre. هنايا كنديرو ال montant ديال prix de consignation 280، هنا كنديرو net à déduire، وهنا malus sur emballage à rendre اللي هو 70، هنا TVA اللي déjà حسبناها. بالنسبة لهنايا malus، donc هنايا بالنسبة لل client عنده خسارة، يعني خاسر 70 درهم في هذيك 14 caisses. اما بالنسبة لل fournisseur هنايا راه عنده ربح، يعني راه رابح 70 درهم، وبالنسبة لل client راه خاسر 70 درهم. هادشي اللي كاين في l'emballage. نتمنى تكونوا فهمتوا، واللي ما فهم شي حاجة يخليها لي في commentaire. Merci pour votre attention.